أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا كثيرا. اللهم لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. كما تحب وترضى بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا أحد يا الله. اللهم أنت حق وقولك حق. لم يلد ولم يولد يا أحد يا الله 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 يا أحد يا الله. اللهم أنت الأحد. إني أسألك باسمك الأحد. اللهم إني أسألك باسمك الأحد. أحد يا الله يا خالق يا الله يا بارئ يا الله يا مصور يا الله يا خالق يا الله يا بارئ يا الله يا مصور يا الله يا خالق يا الله يا بارئ يا الله يا مصور يا الله. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم اللهم إنك حق وقولك حق قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتعز من تشاء وتضل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب يا رزاق يا الله يا وهاب يا الله يا عطاء يا الله يا رزاق يا الله يا وهاب يا الله يا رزاق يا الله يا وهاب يا الله يا رزاق يا الله يا وهاب يا الله يا عطاء يا الله يا ولي يا الله يا وارث يا الله يا وهاب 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 يا الله رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء يا سميع الدعاء يا سميع الدعاء يا سميع الدعاء رب هب لي من لدنك ذرية طيبة رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء يا وهاب يا الله يا سميع الدعاء يا الله رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء إنك سميع الدعاء إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون يا الله إنما
كن فيكون. إنما قولك كن فيكون. اللهم رب هب لنا من لدنك ذرية طيبة. يا وهاب يا الله، يا رزاق يا الله، يا عطاء يا الله، يا سميع الدعاء يا الله، يا سميع الدعاء يا الله. رب هب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من يرثني ويرث من دعوة الإسلام، يرثني ويرث من دعوة الإسلام. رب هب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من دعوة الإسلام. رب هب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من دعوة الإسلام. رب هب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من دعوة الإسلام. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. يا وارث يا الله، يا وارث يا الله، يا وارث يا الله. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. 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 رب هب لي من الصالحين. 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 يا وهاب يا الله، يا عطاء يا الله، يا عطاء يا الله، يا رزاق يا الله، يا خالق يا الله، يا بارئ يا الله. ونكر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى. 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 اللهم إنك حق وقولك حق. يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما. اللهم رب هب لي من لدنك ذرية طيبة. اللهم رب هب لي من لدنك ذرية طيبة. اللهم رب هب لي من لدنك ذرية طيبة. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا
آتنا من لدنك رحمة وهيئ